قال رحمه الله تعالى: وكان الشيطان قد تبدى لقريش. تبدى أي ظهر لهم في صورة رجل، وهو سراقة بن مالك بن جعشم. وكان هذا سراقة زعيم مدلج، ومدلج كانت بينهم وبين قريش خصومة، فكان في إقدام كفار قريش على القتال تخوف أن يخلفهم بنو مدلج على أهليهم وأموالهم، فكانوا مترددين في ذلك. فجاءهم الشيطان في صورة سراقة. جاءهم الشيطان في صورة سراقة ابن مالك بن جعشم، وزين لهم الذهاب وقال: إني جار لكم، وقال: إني جار لكم. يعني بهذا التزيين أماط عنهم التخوف الذي كانوا يتخوفونه من بني مدلج أن يخلفوهم على أهليهم وأموالهم. وإضافة إلى ذلك أوهمهم أن بني مدلج صاروا أنصارا لهم ومؤازرين. فجاء على صورة سراقة بن مالك وقال: إني جار لكم، وأيضا زين لهم الذهاب إلى ما هم فيه. فاطمأنوا من هذا التخوف الذي كان يعني في قلوبهم وفي نفوسهم، فاطمأنوا وأقدموا على القتال. قال رحمه الله: فذلك قول الله تعالى: وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم أي قتال المسلمين والإقدام على قتال المسلمين، زين لهم ذلك وقال: لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان، كان ماضيا معهم، فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال: إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون. إني أرى ما لا ترون أي من جنود الله الذين بعثهم الله سبحانه وتعالى لنصرة عباده المؤمنين. قال: وذلك أنه رأى الملائكة حين نزلت للقتال. رأى الملائكة حين نزلت للقتال ورأى ما لا قبل له به ففر. وهذا فيه عبرة وعظة عظيمة جدا يستفيدها الإنسان العاقل، وهي أن الشيطان يزين للإنسان الباطل ويؤزه إليه أزا، ثم إذا وقع الإنسان في الخطر تخلى عنه. إذا وقع الإنسان في الخطر تخلى عنه. وكم من إنسان أقحمه الشيطان المقحمات ثم لما تورط تخلى عنه الشيطان، وكان من قبل يزين له الأمر ويحسنه في نظره، ويعده بالنصر، يعده بالفوز، يعده بالغنيمة، يعده بأمور، ثم إذا وقع الإنسان في العطب والمهلكة تخلى عنه عدو الله. قال: وقاتلت الملائكة كما أمره الله سبحانه وتعالى. قال: فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. فقاتلت الملائكة كما أمرهم الله. وكان الرجل من المسلمين يطلب قرينه فإذا به قد سقط أمامه، يطلبه أي ليقتله، ثم قبل أن يصل إليه يجد أنه سقط أمامه ميتا بما يسره الله سبحانه وتعالى من هذا الجند الذين بعثهم الله سبحانه وتعالى نصرة للمؤمنين. ومنح الله المسلمين أكتاف المشركين. معنى منحهم أي أن الكفار ولوا هاربين، أعطوا المسلمين أكتافهم هاربين فارين. قال: ومنح الله المسلمين أكتاف المشركين، فكان أول من فر منهم خالد بن الأعلم فأدرك فأسر. فأصبح الآن مهمة المسلمين إدراك هؤلاء الفارين لأسرهم وتقييدهم، وتبعهم المسلمون في آثارهم يقتلون ويأسرون، يقتلون فريقا ويأسرون فريقا. وأما هؤلاء منهزمين شر هزيمة. فقتلوا منهم 70،
وأسروا 70 وأخذوا غنائمهم.